مرحبا بالساعة وحيا الله. للخيول يرشون شوي ما يضر ابدا. ليو اصبر اصبر اصبر، ما تخز ما تخز ما تخز ما تخز. الحين ما بيك الذباب خلاص. قف ما تنزل. تعال تعال عروض نهاية. تعال يو يو خلاص. شوي ترشح الظهر بعد عشان ذباب ما يفكر يصوب. خلاص يتحججون شوي الحين خلاص امورهم جدا طيبة. لا خلاص ولا بعدك ازيدك؟ لا خلاص ما يبغى نزود. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ده تركيب الاشواك على المكيفات. يحييك يا الشاعر. خذ جهاز. ما شاء الله. لا مو جوعان. لا عادي. بطل بطل. ما شاء الله. ولمدة أسبوع. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. اذكر والله قولوا ما شاء الله. بس مع السلامة. العافية عليكم. نرجعها. انا لك قوة الصغار وهالكبار ما شاء الله. يلا يلا تعال يلا سنوس. تعال بيبي سنوس. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء يا سلام على أطباق سن.
يا سلام. بيبي. ما شاء الله، تبارك الرحمن، ما شاء الله. شوف زي كل ما بقول لك شيء. الله يضحك. يلا بالعافية. تعال تعال. هذا هنيني. ضبع ما يهمه هذا كله. ضبع ما شاء الله معدته تطحن الحصى، تطحن الحجر، فعادي يعني حتى لو ياكله من رمل او ياكله متوسط او ياكل جيفه او ياكل شيء متعفن بعد، ضبع معدتها جدا مقاومه. ما في شيء حبيبتي، تعال يلا تعال. شلت البالدي عاد يعني شو يرد. تعال تعال تعال. ما شاء الله عليها. وانت هذا اليوم امورك طيبه؟ انت اي لغه تتكلم ما بعرف انا. خلاص نجيب فهمنا. بالعافيه. صح لسانك يا الحبيب. بالعافيه بالعافيه. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما يخاوي الذيب غير الذيب. تبارك الرحمن. وقف اليتيم. يلا تعال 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 يلا يلا تعال تعال حلو. لو خايف من الزراعة خذ جهازك الحين وخلي الدفع بعدين. لو خايف من خذ جهازك الحين وخلي الدفع بعدين.